مواء القطط ليس مجرد صوت واحد، فهو لغة معقدة تتغير تبعا للموقف. قطتك قد تموء بصوت ناعم مستعطف عندما تريد الطعام، أو بصوت حاد مزعج عندما تزعجها. تغير القطط نبرة صوتها وطولها وحتى ترددها للتعبير عن مجموعة واسعة من المشاعر، من السعادة إلى الغضب والطلب إلى الألم. وحتى القطط الصغيرة تطور مواءها الخاصة لتحصل على ما تريده من أمهاتها. لذا لا تتجاهل مواء قطتك، فقد تحاول أن تخبرك بشيء مهم. وتذكر أن فهم لغتها يقوي علاقتك بها.